بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الأحد الصمد. سبحان الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان من لبس العز والوقار. سبحان من تعظم بالمجد وتكرم به. سبحان من أحصى كل شيء علمه. سبحان ذي الفضل والطول. سبحان ذي المن والنعمة. سبحان ذي القدرة والأمر. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان من سبحت له الأرضون ومن عليها. سبحان من سبحت له الطير في أوكارها. سبحان من سبحت له حيتان البحر وهوامه. سبحان من لا لينبغي التسميح إلا له. سبحان من أعصى كل شيء علمه. يا ذا النعمى والطول. يا ذا المن والفول. يا ذا القوى والكرم. أدعوك بمعالى قد العز من عرشك ومنتهى الرحم من كتابك. وباسمك الأعظم الأعلى وكلماتك التامات كلها. أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تعمد في كذا وكذا.